السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه تيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنقدم طريقة عمل القاعدة بتاعة اللكلوك أو السليبر. القاعدة دي بتلبس من سن يوم ل3 شهور. الأدوات اللي احنا استخدمنا خيط هيمالايا بيبيلوكس زي ما احنا شايفين كده، ومعاها إبرة رقم 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. تمام. وهنستخدم المتر بتاعنا. دلوقتي هنعمل ايه السلاسل بتاعتنا. اول حاجة احنا بناخد طول القدم بتاعة البيبي ونطرح منها العرض، يبقى الطول ناقص العرض بيديني عدد السلاسل اللي انا هعملها في البداية. يبقى الطول ناقص العرض هيديني عدد السلاسل بالسنتي. فاحنا دلوقتي هنشتغل 12 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 وسلسلة ارتفاع. وهنيجي هنا في الغرزة رقم 12 وهناخد حشو. دي الغرزة رقم 12. عندي في أول غرزة وآخر غرزة دي اللي هعمل فيها التزايد، اللي هو الجزء اللي هنا والجزء اللي هنا. ال10 سلاسل اللي في النص دول اللي هيبقوا معايا، وهعدهم زي ما احنا شايفين كده. دي كده الغرزة دي اللي احنا هنتزايد فيها، يبقى كده اول غرزة، وفي نهاية السطر هنعمل كمان غرزتين في نفس المكان. ال10 بقى اللي في النص هاجي كده اهو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هاجي بقى في الغرزة الأخيرة. أنا قلت لكم إن في غرزة في البداية وغرزة في النهاية، وعندي ال10 غرز اللي في النص دول اشتغلت فيهم غرز حشو. هاجي بقى في الغرزة الأخيرة واشتغل 3 حشو في نفس المكان بالشكل ده. احنا كده خدنا ال3 غرز حشو اللي في الزاوية. عندنا هنا الزاوية هنا والزاوية هنا، وفي 10 غرز في النص ما بينهم. هاجي بقى اشتغل ال10 غرز زي ما عملنا 10 غرز الناحية دي، هنعمل 10 غرز حشو الناحية دي. الغرزة الأولى، التانية، التالتة، الرابعة، خمسة، 6، 7، 8، 9، 10. عندي هنا في آخر غرزة اللي احنا خدنا في بداية السطر فيها غرزة حشو واحدة، هنيجي ونكمل ال3. فكده 1 2، وفي بداية السطر خدنا واحدة، يبقى كده المجموع في الزاوية اللي هنا 3 غرز حشو. هقفل في أول غرزة حشو احنا خدناها بمنزلقة، وهنرتفع سلسلة، وفي نفس المكان هناخد 2 حشو. 1 2. احنا قلنا ان الجزء اللي هنا فيه التزايد، والجزء اللي هنا برضو فيه تزايد، وفي 10 غرز ما بين الزاوية اللي هنا والزاوية اللي هنا. يبقى كده غرزتين حشو في اول غرزة في الزاوية، ولما نخلص السطر هنيجي في النهاية هنا
وهنعمل في الغرزتين التانيين في كل غرزة غرزتين حشو. هنيجي بقى نعد ال10 غرز. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وعندي هنا في الزاوية عندي 3 غرز، في كل غرزة هاخد 2 حشو كده. 1 2، واللي بعدها برضو 1 2، واللي بعدها برضو 1 2. بعد كده هعد ال10 غرز اللي الناحية دي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وفاضل عندي اخر غرزتين، هاخد في كل غرزة 2 حشو. 1 2، واللي بعدها برضو 1 2. الغرزة اللي موجودة دي اللي هي المنزلقة اللي في نهاية السطر. هاجي بقى في اول غرزة واخد منزلقة، يبقى كده اصبح عندي 6 غرز حشو في الزاوية اللي هنا، و6 غرز حشو في الزاوية اللي هنا، وعندي الناحية دي 10 غرز حشو والناحية دي 10 غرز حشو. هنبتدي السطر اللي بعده. هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هاخد غرزة حشو واحدة، اللي بعدها هاخد 2 حشو، يبقى التزايد في تاني غرزة، التزايد في تاني غرزة. يبقى اول غرزة خدت غرزة واحدة، الغرزة اللي بعدها خدت غرزتين. بعد كده عندي ال10 غرز اللي موجودين هنا هاخد منهم 4 واعمل حشو، والستة اللي بعديهم هاخد نص عمود. نشوف مع بعض. 1 2 3 4. الستة بقى اللي بعديهم هاخد نص عمود كده. 1 2 3 4 5 6 زي ما احنا شايفين كده. بعد كده عندي ال6 غرز اللي موجودين هنا هاخد في كل غرزة 2 نص عمود. دي كده اول تزايد في الناحية دي. الغرزة التانية تزايد، التالتة تزايد، غرزتين في نفس المكان، اللي بعدها تزايد، يبقى كده الرابعة. الخامسة تزايد، الستة تزايد. بعد كده هنعد 6 غرز نص عمود. 1 2 3 4 5 6. وبعدين هنعد 4 حشو. 1 2 3 4. بعد كده غرزة حشو واحدة واتنين تزايد في الغرزة اللي بعدها. 1 والتانية تزايد. 1 2. اللي بعدها برضو غرزة واحدة والغرزة التانية تزايد. 1 2.
طبعا دي غرزة المنزلقة اللي في السطر اللي قبله، فهنقفل في اول غرزة ابتديناها في السطر. يبقى الناحية دي اللي هي عند كعب القدم خدنا غرزة حشو واحدة واتنين تزايد، بعد كده خدنا 4 غرز حشو وبعدين 6 نص عمود. في نهاية السطر خدنا 1 حشو واتنين تزايد، 1 حشو واتنين تزايد زي بداية السطر بالظبط. السطر اللي بعد كده هنرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، الغرزة التانية كمان حشو، الغرزة التالتة 2 حشو، 1 2. ده الشغل اللي عند كعب القدم. هنيجي بقى للأربع غرز الحشو، هنشتغل غرزة فوق كل غرزة، 1 2 3 4. احنا في السطر اللي قبله خدنا 6 نص عمود، السطر ده هناخد 9 نص عمود. كده أول غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، 5، 6، 7، 8، رقم 9. تمام كده. عندي بقى في 6 غرز الناحية دي، هاخد في كل غرزة 2 نص عمود، 1 2. اللي بعدها كمان 1 2. يبقى كده تاني غرزة تزايد، التالتة غرزتين تزايد، الرابعة غرزتين تزايد، يبقى غرزتين نص عمود في نفس المكان، الخمسة، الستة. يبقى كده خدنا 6 غرز نص عمود، في كل غرزة 2 نص عمود. عفوا، 1 2 3 4 5 6. هنيجي بقى نعد ال9 غرز نص عمود زي ما عملنا الناحية دي، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هاخد بقى ال4 حشو، 1 2 3 4. عندي بقى الغرز اللي هنا هاخد 1 حشو، التانية حشو، التالتة تزايد، 1 حشو، التانية حشو، التالتة تزايد. ادي اول غرزة، غرزة واحدة، التانية غرزة واحدة، التالتة غرزتين في نفس المكان. كمان مرة، الغرزة الأولى غرزة واحدة، التانية غرزة واحدة، التالتة غرزتين في نفس المكان، يبقى التزايد في الغرزة رقم 3. واقفل في بداية السطر. طبعا لو البداية عندك صعبة ممكن نحط ماركر في أول غرزة عشان تنبهك لبداية السطر. هنيجي هنا في بداية السطر أول غرزة حشو خدناها وهنقفل بمنزلقة بالشكل ده. بعد كده هنرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، اللي بعدها كمان حشو، اللي بعدها كمان حشو، حشو. السطر ده غرزة حشو فوق كل غرزة، غرزة حشو فوق كل غرزة بالشكل ده. لنهاية السطر. انا كده خلصت السطر وهقفل في اول غرزة حشو بمنزلقة
وهاخد سلسلة الأمان وأقص الخيط. بعد كده بننضف الخيوط بتاعتنا بالشكل ده كده، بتدخليها من بين الغرز. وبكده قاعدة السليبر او اللكلوك او الحذاء بتكون جاهزة معانا. ممكن تعمليها مجوز بالشكل ده، ممكن تعملي القاعدة مجوز وتخيطي الاتنين مع بعض بغرزة منزلقة، ممكن تبقى بنفس اللون او بلون مختلف. ممكن تعملي القاعدة بلون وباطن الحذاء بلون تاني بالشكل ده. طبعا ده كله بيرجع لك. بتشبكي الاتنين مع بعض بغرزة منزلقة من خلال غرزة الحشو اللي على الأطراف. نقيس بقى مع بعض. كده الحذاء أو القاعدة بتاعت اللكلوك 10.5 سنتي زي ما احنا شايفين كده. العرض 5.5، العرض 5.5 بالشكل ده. وزي ما احنا قلنا في بداية الفيديو ان القاعدة دي بتلبس من سن يوم ل3 شهور. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم والخطوات تبقى سهلة عليكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.